بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. ازيكم يا احلى عيله واحلى اخوات في الدنيا. طبعا النهارده احنا هنعمل مع بعض فيديو كده متنوع من كذا حاجه، مش حاجه واحده. اول حاجه هجيبها لكم النهارده ضروري لازم اوريها لكم الارض بتاعتنا والمطره اللي كانت حاصله امبارح عندنا. امبارح كان الجو مطره جامد جدا وما كانش فيه شمس. اليوم ما طلعلوش شمس امبارح خالص، عكس النهارده تماما. يعني شوفوا النهارده ما شاء الله الشمس منوره الدنيا ازاي. امبارح كان الدنيا بتشتي جامد قوي عندنا، والارض خمرت. بصوا يعني شربت كمان، يعني الارض مش راضيه تنشف لان هي كانت شاربه قبل كده، والمطره شربتها ميه تاني. بس الكرنب صحصح. الكرنب ما شاء الله ام احمد واخده بالها من الكرنب قوي. طبعا تعالوا بقى ما اوريكم الشارع عندنا عامل ازاي من المطره امبارح. بصوا بجد والله امبارح كانت المطره عندنا هنا صعبه جدا. او بصوا يعني دي حاجه بسيطه يعني في الشارع بتاعنا، لكن بره بقى غير كده خالص. بره اصعب من كده. ده النهارده تاني يوم والشمس، انا حبيت اوريكم الشمس النهارده ما شاء الله عكس اليوم من امبارح للنهارده. يلا يا ندى. خلاص يلا. ام احمد رايحه مشوار، يلا بينا. ام احمد إيه؟ ام احمد بتقطف ورد جهنمية، دي اسمها جهنمية. يلا يا ام احمد، ماشية بتلعب في الشارع ينفع؟ بصوا بقى النهاردة احنا هنشوف مع بعض زرعة البتنجان البدرية. ده بتنجان مزروع بدري يا جماعة، طبعا مزروع فيه شجر شطة كمان. بصوا البتنجان هنا نور اهو وطلع طرح اهو. بصوا البتنجانة والزهرايه بتاعتها. طبعا البتنجان بيترش على طول في الوقت اللي احنا فيه ده. زهر البتنجان شكله جميل قوي. بحط له هومك هومك يا ام احمد اهو. انا عايزه اوريكم الورده وهي صاحيه اهي. جميله قوي زهره البتنجان. طبعا هو دلوقتي جايب طارح البشاير بتاعته زي ما انتم شايفين معايا اهو. هقرب كمان، باينه مش عارفه باينه دي باينه اهي. بصوا دي بشاير هيتنقى بقى النهارده ان شاء الله. ده كان معلومتنا عن البتنجان النهارده. ام احمد بقى بتنقي شوف الحشيش. ازيك يا عم شعبان، عامل ايه؟ سلمي على العفاف. الله يسلمك. بتنقي شويه حشيش للمعزه بتاعتها. يلا يا ام احمد. يلا. بصوا شجره الشطه اهي برضو مطلعه شطه اهي. بصوا ما شاء الله. يلا يا ام احمد. ماشي ماشي. ما تحش كمان حبه بس. لفي كده اهو، لفي. ده مرشوش على فكره. ماشي. ام احمد مندمجه قوي مع الحشيش اللي هي بتحشه. طري وحلو. والله ترى مغرقاه اصلا. كفايه يا ريت. بصوا بقى النهارده احنا مقابلنا حاجه حلوه قوي هوريها لكم. بصوا مش عارفه انا وريتها لكم قبل كده ولا لا. بصوا شجره الجوافه وهي لسه صغيره. تعالي يا ام احمد اوريها لهم. بصوا دي شجره جوافه طالعه كده في الارض على فكره، تقريبا الله اعلم كان في بذره ولا حاجه وقامت جايه. واحده بحل.
جوافية بحالها؟ اه. معقول؟ ودي شجرة بناتي. تعالى ما اوريكم التانية. بس بقى بصوا التانية هناك. هناك اهي. يلا. هناك اهي ايه اهي. ماشيها انت بقى. تمام كده. بعيد. ام احمد مستعجل قوي. دلوقتي بقى احنا رايحين فين؟ فضلنا نتمشى كده مع بعض لحد ما جينا. هاتي من اللي قدام بقى، هو منكوش اللي قدام. دول بس. ده اهو. اهو. احنا بقى جايين النهارده هنا مع بعض عشان ناخد البصل. طبعا كلنا عارفين ان البصل غالي جدا، مرخص، وكل الناس بتعاني من موضوع غلاء البصل. طبعا احنا جبناه برضو هو غالي، وبس احنا جبنا بقى كمية على بعضيها افضل، لان هو دلوقتي بقى اغلى من الاول، فيه صغير وفيه كبير. يعني لدرجة ان البصلاية الصغيرة قوي قوي اللي احنا كنا ممكن بقى ناخدها مثلا للسلطة والحاجات دي، لا دلوقتي بقينا نعملها ايه؟ ايه ده؟ هو ده بصل؟ للطبيخ. ايوه هو ده، وفيه كبير كمان. عندك الكبير قوي وعندك الصغير قوي. احنا جبنا شوية كبار من السوق، وبعدين جبنا ايه اللي هو الصغير ده. طبعا في الوقت اللي احنا فيه ده بقى مفيش حاجة اسمها بصل كبير وبصل صغير، اللي بيقابلنا بناخده كله. ده في ناس حشت برسيم. ده تاني بطن دي. والله ما شاء الله. بس احنا في شهر ايه؟ في شهر 11 هو مزروع 10/9. مم. يا تاني بطن. تاني بطن. ما شاء الله ما شاء الله. طبعا البصل ده من ضمن الفاكهة بتاعت الأيام اللي احنا فيها دي. إيه، بقى أغلى كمان من الفاكهة نفسها. يعني ممكن الكيلو وصل لحد كام يا أم أحمد؟ 25. أيوه بصل. وصل لحد. 25 والاتنين ب45. والاتنين ب45، اللي هو الصغير اللي انا بقول لكم عليه ده، اللي احنا كنا كلنا بنجيبه ونقول ده بصل الشوربه او بصل التخليل. ده بقاله سعر وبقاله قيمه، مفيش حاجه ده دلوقتي. ايه الصغير ده ب20. اه. طبعا ام احمد على طول في السوق ان شاء الله. ننزل السوق. ايوه فين بننزل من البصل السوق. الكبير اللي هنا؟ مفيش بصل. لا لا ده ورا، ده مش هنا، ده انت جايه قدام قوي. ندى ندى تعالي كده. بصوا بقى اهو بصل صغير قد ايه. ده اغلبيته صغير مفيش كبير. لا في كبير، في كبير الناحية التانية. كل اللي الناحية دي صغيرة اهي. عادي بقى. الصغير ده يا جماعة احنا لما جبناه طبعا احنا كنا زعلانين قوي، وبعدين قلنا ايه ده اللي كان في الشكارة. قلنا الخلاط هيفرمه، الكبة هتفرمه. نمسكه كده بقى يا جماعة. هقول لكم بقى ازاي تقشروا البصلة الصغيرة دي، لان هي متعبة قوي قوي تنعيها في المية. في التقشير بتاعها. تيجي في الحوض، حوض المطبخ. يا وفاء ادينا وشك الله يرضى عليك. مش بجيب لك الحاجة، بعمل الحاجة. تعال الناحية التانية دي. تمسكوها تيجوا تحت الحوض، تفتحوا عليها الحنفية. البصل الصغير ده تفتحوا الحنفية عليه وتسيبوه شوية، وبعد كده تيجوا بقى تمسكوه تقشروه. هيتقشر معاكم بكل سهولة. انا عن نفسي كنت شايلة هم تقشير البصل الصغير ده قوي، وكنت زعلانة، بس كنت مجبورة ان انا يعني هو ما كانش في الوقت ده فيه الا كده اصلا، وكان غالي جدا. غالي فين من 3 ب10، فين من الكيلو ب5، 4 ب10 والكلام ده كله. يعني الصغير ده كان بيتباع ايه؟ كان بيتباع 4 ب10 جنيه. ايه كفاية دول. الشجرة دي عايزة تتهذب. بصوا بقى هنا البرسيم. البرسيم طلع وانا ما اعرفش. هتقولوا لي ليه ما تعرفيش؟ هقول لكم لان انا زارعه شويه برسيم صغيرين لسه ما كبروش. انا كان املي كده يعني. دي فاصوليا، ناس برضو زرعه فاصوليا اهي،
مش هيشيلوها. وفي ارض هناك بعيد قوي، انتوا عارفين لو دققتوا في الفيديو كويس قوي هتلاقوا ارض على بعضيها مزروعه كرنب شكلها جميل جميل جميل. بصوا جمال الطبيعه خلابه. الريف بصوا يعني انا مش قادره اقول لكم قد ايه الريف جميل. بصوا ام احمد بتعمل ايه؟ ناشف مم. يولع. بس مش هيكفي برضه. ام احمد بتلم حميد. الحاميه اللي هي بنلم القش او الورق اللي بيقع من الشجره دي، تحتيها بيبقى كتير قوي عن كده، بناخده نحمي بيه. الحطب الشامي ده اللي ينحمي دلوقتي. مم. لو هنا كنا قلنا له على شويه. طبعا يا جماعه ده كان نهايه الفيديو بتاعنا. يا رب الفيديو ينول اعجابكم. يا ريت ما تنسوش ام اسامه بدعمكم ليها